يقيم صاحب الجلالة الملك محمد السادس حفظه الله هنا بالقصر الملكي بالرباط مأدبة إفطار رسمية على شرف صاحب الجلالة الملك خوان كارلوس الأول ملك إسبانيا، الذي يقوم بزيارة عمل رسمية لبلادنا. هي تعبير عن العلاقات الشخصية الممتازة والمتميزة التي جمعت بين جلالة الملك خوان كارلوس وجلالة الملك محمد السادس حفظه الله. هي زيارة عمل رسمية تعزز أكثر العلاقات الوثيقة بين البلدين والشعبين، وهي زيارة عمل رسمية تساهم في بناء مستقبل أفضل للبلدين الجارين، وهي زيارة تندرج بشكل خاص في إطار الاتصالات الدائمة بين العائلتين المغربية والإسبانية، وهي زيارة تقوي روابط الصداقة والاحترام المتبادل التي تجمع المغرب وإسبانيا، خاصة وأن التعاون والتفاهم القائم بين البلدين يعتبر نموذجا يحتذى. يكن الملك خوان كارلوس الذي كانت تجمعه صداقة قوية بجلالة المغفور له الحسن الثاني نفس مشاعر التقدير والمودة لصاحب الجلالة. ويؤكد الملك خوان كارلوس على أن دعوة جلالة الملك للعاهل الإسباني للقيام بزيارة عمل رسمية للمغرب خلال شهر رمضان الأبرك بادرة أخوية وكريمة تدل على عمق الصداقة التي تجمع بين البلدين، والبلدان يعملان سويا من أجل تقدم ورفاهية شعبيهما، ويدعمان أسس تعاون وثيق أوثق يشمل جميع المجالات، لا سيما منها الاقتصادية والاجتماعية والثقافية والمقاولاتية والتجارية. إنها زيارة عمل رسمية يقوم بها صاحب الجلالة الملك خوان كارلوس الأول لبلادنا، زيارة ناجحة ومهمة في الدفع بالعلاقات الإسبانية المغربية إلى مستويات أرحب لبلدين صديقين يتقاسمان الكثير من الانتماءات وقرونا من التاريخ المشترك، لبلدين صديقين يسعيان إلى مواصلة العمل على كل ما يوحد بينهما أكثر من أجل ترسيخ علاقات التعاون والإخاء بين دولتين تجمعهما مصالح دائمة ومشتركة في جميع المجالات.